سلام. توبريني اعطيني صحن سيجارة. توبريني انت يلا. مرحبا يا حلوين، مرحبا يا عيوني، مرحبا يا روح، يا اجمل شي بالكون والحياة عندي. بيطلع عليك اعتذار بطولي، حقكن علي، تقلت النوم شوي. يلا هلا حتى الحجة قبل شوي بهدلتني على التأخير بالنومة. حبيبي يا فهد، طول عمرك يا رب، أشواق بالأكثر، ولكل أهل العراق الغاليين. مو كان live بعد الفطور؟ هذا شو؟ هذا بعد الفطور. شو بعد الفطور بكون انتو عم تحضروا مسلسلاتكم، بدق لكم. طيب بدق لكم، بفتح live قصدي. شو وقت نشوفك اخي؟ والله تبشر يا غالي، ان شاء الله بدنا نعمل حفلة ببغداد او باربيل قريبا، هيك تكون حلوة. حبيبتي يا فرح، يوبرني قلبك، انا اشتقت لكم، لك انا كثير اشتقت لكم. احمد حلمي احلى ممثل بالعالم، احلى زلمه بالكون، احلى زلمه بالمجره، اكثر زلمه بحبه بال نورتني يا حبيبي. ليه ما عم تطلع على الحلاق حتى دقنك منكوشة؟ والله يا تقبرني برمضان، هيك بتصير طاقتك موجهة لغير محل، يعني ما بحس عبالي انزل عند الحلاق، عبالي طاقة عائلية، عبالي احضر مسلسل، عبالي احضر لغنية فيها طاقة حلوة هيك، يعني بتكون الروح. حاسس حالي كثير اصلا، شكلك كثير متغير. ايه حاسس حالي متغير عن قبل، لانه عم نكبر، عم نكبر مع بعض. بلشنا صغار بلا دقن، كنتوا تتسألوا علي لاني بلا دقن، هلا عم تطلع الدقن معكم وعم نكبر مع بعضنا ونتطور مع بعضنا. شنو فطرت؟ Good question. فطرت كوسة محشي وفريكة، اللهم صل على النبي. شو كمان؟ وعاملة أمي فتة مكدوس، هاي بس الشوام بيفهموا علي. فتة مكدوس وفريكة وكوسة محشي وعامل، بس بعتقد هذا اللي فطرناه. شامي please رد لي المتابعة، الله يوفقك. مالي فاضي، أنا زي مالي فاضي رد متابعة لأحدا. شو الأخبار؟ طمنوني عنكم، كيف كل شي؟ شو عم تسمعوا هالأيام؟ شو عم تحضروا هالأيام؟ مسلسلات؟ لازم تجرب رمضان في مصر. والله اتشرف جرب رمضان في مصر. بيقولوا أجواء الرمضانية بمصر غير شي، يعني تجربة مختلفة وبتكون جميلة كثير. صاير حباب على الدقن الطويلة، أنا حباب بدقن وبلا دقن، بس انتم ما بتشوفوا. بس أنا مبسوط، علاقتنا بطلت toxic مثل قبل، رواق. في تحضيرات للمستقبل. في تحضيرات للمستقبل. في الألبوم اللي عم يتحضر، وهلا يعني بنتناقش مع بعض، لأنه في كتير أفكار مشوشة براسي صراحة. يعني وأنا تعودت أكون حقيقي معكم ونتشارك الأفكار والآراء مثل دايما، وبتعطوني رأيكم هلا بشو عم فكر بصراحة. ليه حليون؟ كبران مالي حليون. سلام. تقبريني انت مي. مي. ايه زكاتك. اشتقنا لك بتونس، قرطاج. هالسنة ان شاء الله اذا الله وفقنا بنرجع بنعمل حفلة او عدة حفلات بتونس. وفي عنا اخبار كتير حلوة عن المغرب، شكله في حفلة هي السنة بالمغرب. وفي عنا ان شاء الله بالكويت طبعا. وعنا بالعراق ان شاء الله. عنا هيك شوية شغلات حلوة هاي السنة بعد مرحلة الموسيقى يلي عم نحضرها. إذا بدنا نتشارك الآراء مثل يوم اشتريت سيارة بلاها، لا مو هي هي الفكرة، لا مش فكرة نختار الأغاني اللي بدنا ننزلهم. نحن ممكن نتشارك بالفكر والهوية، لأنه صراحة مع الاستمرارية ومع مع لما عم نقدم فن مرة عن مرة عم بيصير في وجهة نظر مختلفة براسي عن الفن والموسيقى وعن الطرح، يعني كيف الواحد يطرح ذاته بالموسيقى. وما عم يعني ما عم بعرف اخذ القرار 100% صح، اللي هو شو اذا بدك الصحي بهالمرحلة، لانه انا بآمن بانه كل مرحلة من مراحل الانسان، يعني اللي الانسان بيقدمه بمرحلة من مراحل حياته لا يتناسب 100% ومطلقا مع كل مراحل حياته، خصوصا اذا كان عم يكتب ويلحن. يعني لنفترض لما انا بمرحلة تشيل وليلى كان في طاقة معينة وشعور معين وظرف اجتماعي معين انا كان لازم اطرحه باغاني، فطرحته بما في ينتمي للويل، وطرحته بسميتك سما، وطرحته الى اخره بعدة طرق. لما جيت على لبنان كان في عندي وجهة نظر بالموسيقى عاطفية طرحتها بيا ليل ويا العين وصبران وين ودوالي ودكتور والى اخره، وملكة جمال الكون. ف بس الاخطر، اخطر شيء اذا بدكم عم بيصير بهي المرحلة من الموسيقى هو تبع لما عم بيصير المشروع الفني عموما، عم بحكي هلا بحالة عامة، صورة عامة، لما بيتحول المشروع الفني من مرآة ل يعني من مشاعري، خليني بفسرها أكثر وبسطها أكثر، بكون أنا عم بحكي مشاعري لتتحول لحالة تتوافق فقط مع الترند. لأنه أنا لما بدي غني يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، إيه يعني طبيعي جدا إني ألمس 100 مليون شخص إذا كانت الغنية حلوة، قصدي لأنه الموضوع هو أي شخص ممكن يكون عايشه. بس لما أنا فنان اجتماعي، أنا يعني أنا فن، يعني أنا فنان بتناول قضايا اجتماعية، أنا ما بس بحكي عن الأمور العاطفية. فهذا الشيء شوي بيتحول لخطر فيما بعد، إنه أنا هل بإمكاني أو أنا هل مسموح لي غني سميتك سما هلأ مثلا ولا لا؟ لازم ضل عم أقدم الغنية الترند بس لأنه أنا مطلوب مني جيب ال100 مليون 200 مليون ده. فهمت شو قصدي؟ لأنه دائما الضغط الاجتماعي، عفوا الضغط المسؤولية الفنية بتتحول رقم مع الوقت، وعلما انه انت مش هذا سبب تواجدك، انت سبب تواجدك لانك بتحكي عن قضايا اجتماعية وعن فن وعن الحب، بس بوجهة نظر مختلفة. يعني في اللي بيقول لك اشتقت لك واشتقت لي او يا حبيبي، وفي اللي بيقول يا اعظم انتصاراتي. فهي الفن وجهات نظر بكيف بتطرح الرؤية او بتطرح الجملة. هذا هي القرارات اللي هلا اللي الانسان اذا بدك لازم يكون عم ياخدها، انه انا بدي اقدم سميتك سما، طيب بدي اقول مطر علينا بريح يوسف يا الله لاني بكرب يعقوب وحقي اللي راح، بدي اكون عم عبر عن نفسي بهي الطريقة. ما بدي غني بس وين بعتي قلبي ولين نسيتي كل شيء، يا ما قالوا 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 ضاع. حلوين هول، بيعطوا امل وطاقة وحلوة هيك وفرفحة للناس وبس. بس في قضايا لازم نحكي عنهم، في اشياء لازم تتغنى. هل انا مسمح لي غنيها؟ بهالمرحلة ولا لا؟ أنا لازم بس أقدم الترند والفقشة اللي بتمشي على تيك توك. اللي بيتابعوا عبود بيعرفوا كتير منيح انه هو ما فينه يكون هذا الحدا، لانه انا مالي فنان بنزل بعمل، بنزل بتسوق اغاني. يعني يلا الو كتاب وملحنين، شو في عندكم اغاني ضاربه اعطوني اياهم بدي غنيهم. انا بكتبهم وبلحنهم، انا بدي احسهم. يمكن بدي غني عن الظرف السوري هلا حاليا، او يمكن بدي اعبر عن حالة عاطفية انا عايشها هلا، صعبة. هذا الشيء ما في حدا بالكون بيقدر يساعدني لوصله وعبر عنه غير انتو، لانه انتو بدكم تسمحوا لي اعبر عن نفسي، وانتو بدكم تسمحوا لي انا اعبر عنكم. انا بلا ما انتو تساعدوني والجمهور يدعمني انه لا، نحن ما بدنا تعيد حالك، نحن ما بدنا تضل عم تعملنا نفس الاغاني. اذا الجمهور متقبل انه لا عبود، نحن عن جد ما بدنا تعيد حالك وما بدنا تعمل بس الترند، بدنا تعبر عن نفسك وتعبر عنا وتحكي عن كل شيء، ومش مش مطلوب منك تضلك عم بتجيب بس الترند وال 200 300 مليون. علما انه لربما تخلق معك فكرة غنية اجتماعية تكون مليارية، يعني لانه ما في حدود للرقم يعني للفنان. بس انا عم بحكي عموما، هو لما بتحكي قضايا خصوصية صعب كتير توصل لعامة الناس، لانه مش كل الناس يعني كل الناس تحس بالحب. بس اذا بدي احكي عن الوضع فرضا، شاب عم بيعاني بمرحلة ما بعد الفن اللي هو انا، اذا بدي اعبر عن حالي، مش كل الناس حتحس، لانه مش كل الناس صارت معها حالة فنية وعم تعيش مشاعر ما بعد الشهر، فمش شرط توصل لكل الناس هي القضية. وخصوصا انه انا مستنكر ومستفز ومزعوج من حالة السوق يلي هي تبع انه كله عم بيقدم مادة تتداول تيك توك الا من رحم ربي. انا ما بقدم مادة بدي اقدمها لتيك توك، انا ماني TikToker. انا بدي اقدم غنية يستشعروها الناس. ولهيك انه انا هلا حاليا عم يعني بحاجة اني اتناقش معكم يمكن، وبحاجة اني احكي معكم. هل انه هذا هو السوق هيك لازم يكون؟ بدنا نقدم قفشة حلوة كل الوقت وبترقص وخلص؟ ولا لا، انا فنان لازم ارجع غني عن الانتماء، ولازم غني عن الحزن بوجهة نظر مختلفة، ولازم غني عن المرأة، ولازم غني عن اي قضية اجتماعية انا حاسة. هذا الحكي ما حدا فيه يساعدني غير انتو. اذا بدكم تسمحوا او الجمهور بده يسمح للفنان يعبر عن شو حاسس عن جد بالطريقة اللي هو، تماما. صارت كل الاغاني قطقفتي، عملناها غلطة عمرنا بيا ليل ويا العين، ف استساغ هذا الحكي. وهذا الشيء صحي ما له غلط، بس المش صحي انه يصير، انه السوق يعني او نحن ما عندنا شيء تاني نقدمه، بس نحن عندنا شيء تاني نقدمه. انا شخصيا عندي شيء تاني اقدمه، دائما عندي شيء تاني اقدمه، بس دائما لما تكون الجديد فيه رهان. طبيعة أي شيء جديد بالحياة هو فيه رهان، فأنا كثير عبالي أطرح الجديد وراهن، عبالي أقدم نفسي بطريقة مختلفة، أجدد، أنضج، وأعبر عنكم بطريقة مختلفة. أنا كبرت ونضجت، ورؤيتي الفنية للأمور والموسيقى كثير اختلفت عن قبل، عن زمان. عن جد عبالي أحكي عن الأمور بوجهة نظر تعلمت كثير بحياتي بعد هالأعمال اللي قدمتهم. يمكن الدكتور صار سنة، وملكة جمال الكون صار لها كم شهر، كتر خير الله عم نحكي عن 230 مليون، هلا عم نحكي عن شي مليار و300 مليون بظرف سنة تقريبا. يعني كتر خير الله، هذا الشيء كتير مهم. بس بحاجة نحن ننتقل لمرحلة فنية جديدة، وأنا بحاجة إذا بدكم الجمهور يعطيني الضوء الأخضر إنه إيه عبود، نحن عن جد السوق ممل وما بقى بدنا هذا الشيء يتكرر، وبدنا تعطينا الشيء الجديد، لأنه أنا فعلا عبالي غنيتي تعيش. أنا عبالي أعمل غنية تعيش، يسمعوها الناس جيل عن جيل، والجمهور بده يدعم هذا الحكي. أنا ما فيني أعمله لحالي، أنتم بدكم تدعموني بهذا الحكي. بعيوني لمعة حزن على فكرة. ما بعرف إنه الموضوع فلسفي زيادة، ويمكن ما كتير عبالكم تسمعوا هذا الشيء، بس أنا ما فيني أحطكم برا المعادلة، ما فيني ما أقلكم اللي عم خطط له، ما فيني أقلكم شو اللي عم جرب أعمله، لأنه صعب علي. وأنا خلقت شيء جديد وتقلد، ومضطر دايما نخلق شيء جديد وينجح ويتقلد أو ما يتقلد، بغض النظر عن فكرة يتقلد أو لا. أهم شيء فكرة إنه دايما يطرح شيء جديد، واللي يطرح شيء جديد دايما في ناس إيه أو لا، ما في إجماع. الجديد ما فيه إجماع لأنه غير مستساغ، غير معتادين عليه الناس. مين بيدعم هذا الحكي؟ هذا الحكي بيدعمه جمهور مثلكم، اللي ايه عبود نحن معك، بدنا عن جد شي جديد، بدنا تحكي قصص ما حدا بيطرحها بوجهة نظرك. لانه اصلا نوعية نجاحي كان ما يعني ما بتشبه الثانية. يعني بفديكي فرضا هي deep house، ما بتشبه صبرا، ما بتشبه يا ليل ويا العين، ما بتشبه وين، وين ما بتشبه دوالي، دوالي ما بتشبه دكتور، دكتور يعني اصلا في هذا الاختلاف الفني اللي انا ضليت اقدمه، وعبالي كفي بهذا النوع من الاختلاف. يعني حتى انا على كل الاصعدة كنت، هلا بيضربونا ال live على السيجارة، على كل الاصعدة كان في ضغط معين لأنا اتغير اذا بدكم على اثر او واكب الانتشار. بس انا بحب اكون طبيعي معكم بالحظر ال live. حسكر وارجع افتح. هلا كل مشاكل الانستغرام والشغلات اللي عم بيعرضوها على ال live ولاحقين يحظرونا على ال live اللي مدخن فيه. طيب شركة انستغرام. ايه مش لحال طفيتها، كل ده عشان سيجارة. فبالمرحلة الجاية، اللي أنا هلا كنت عم لكم إياه، إنه في نقلة موسيقية جديدة بإيد الرحمن فقط بنقدر نعرف. أنا بعرف حالي إني أنا بقدم إن شاء الله مادة حلوة، أنا فنان بتعب على كلمتي وعلى لحني وعلى شغلي، وبقدمه دايما بصورة جديدة وهوية حلوة. بس رح يكون مختلف إن شاء الله، وبدي تكونوا متقبلين وعندكم رحابة صدر، ومثل ما كنتوا تحسوا إنه الغنية ما كنتوا تفهموها من أول مرة تسمعوها مرة تانية لتلقط معكم، لأنه في نمط موسيقي جديد عم ينطرح. يا رب الله يوفقنا فيه، وأنا مع جمهور مثلكم دعمني ودعمني بكل هالسنين وبكل هالنجاحات وبالمليارات الاستماع، من كل مكان بالأرض، من تونس، من المغرب، من سوريا بلدي الحبيبة طبعا، من الخليج العربي، من مصر، البلد الشقيقة العزيزة. فأنا بعرف إنه هذا الجمهور هو مكفي يدعمني لأطرح وجهة نظري بالموسيقى دائما ويحبوها، لأنه أنا، اسمحوا لي أكبر، يعني بدي الجمهور يسمح لي أكبر، لانه بس الانسان يكبر وهو هو ما بيشتري اغانيه، هو بيعملهم بايده. طبيعي الموسيقى تكبر معه، تتغير معه، تكبر مع افكاره، تتغير مع افكاره. يمكن تحسوا فيها شوية حزن اكتر تصيروا للموسيقى، يمكن تحسوا فيها شوية فرح اكتر بطبيعة الحال، لانه الانسان هذا اللي عم بيحط روحه بغنية وافكاره بغنية، مشاعره عم تتغير، عم تنضج، افكاره عن الدنيا عم تتغير وعم تنضج. وما في حدا بالكون بيقدر يساعدني بهالخطوة إلا الجيل اللي دعمني، اللي هو انتو، اللي هو هالعلاقة الوطيدة اللي بنيتها بيني وبينكم، يلي كانت دايما عم بتساعدني وتكون أرض خصبة ومساحة لأعبر فيها عن حالي وعن موسيقتي الجديدة. ناوي تتزوج؟ والله أنا بحب أتزوج، بحب فكرة العيلة والاستقرار. إن شاء الله هيك الله يرزقنا ببنت الحلال بوقت المناسب وبتجوز أكيد، وبنفرح مع بعضنا. يعني بدي أعمل العرس يكسر الدنيا إن شاء الله. وأنا بعرف إنه أنتو رافقتوني بكل المراحل من سنين وسنين، يعني ف وواثق إنه رح ترافقوني بالمراحل الجاية، بس حسيت إنه واجب خبركم شو عم فكر، لأنه أنتو معنيين، ولأنه أنا بقدم لكم إلكم، ولأنه أنا دايما بقول لكم إنه أنا منكم وفيكم، وهي بالنهاية تعبير عني وعنكم، فلازم إلكم شو عم فكر، وإلكم حق علي. أنا مش ملكي، حياتي مش ملكي، وموسيقتي مش بس ملكي، هي ملكي وملككم، أنا بقدمها بالنهاية إلكم، فإلكم حق تقولون لا نحن بدنا هذا الشيء، بس أنا ما فيني أتقيد بلون موسيقي معين ونمط موسيقي معين، صعب علي بيكون الموضوع. بحب دايما أعبر عن حالي وأقدم حالي بصورة جديدة واللي بحسها بتشبهني. وريني الجوائز، عم بعدهم شوي، حاطهم بالبيت اللي تحت كرمال ما يضل الأجواء الفنية بوشي. وإذا قلت اسمي حازمك على كشري بمصر، مع إنه شكلك كذابة. مريم، لازميني على كشري بمصر. كيف الحماس لحفلة لبنان؟ إن شاء الله رح تكون حفلة حلوة، محضر لكم شي وكتير مفاجآت حلوة بقلب الحفلة، مع النجمة طبعا هيفا وهبي. إن شاء الله هيك تكون حفلة حلوة وتعجبكم ونعمل شي يكسر الدنيا إن شاء الله. مين هي العروسة؟ لسه مو موجودة، بتنوجد مع الوقت. مين أكتر حدا بتحبه؟ عائلتي، بحب عائلتي كثير. وين عنتور؟ تحت، هو وميمي وكيرا وحديقة الحيوانات اللي عندي بالبيت. لو رجع فيك الزمن لحظة قبل الشهرة كان قدامك خيار بين الحب أو حلم الفن، شو كنت هتختار؟ هو اليوم الشامي ممكن يضحي بقلبه كرمال حلمه ولا العكس؟ أنا خلقت لكون فنان، يعني ما ممكن بدي شي عن الفن، لأنه خلقت لكون فنان، لأنه الفن هو مساحة للتعبير، فأنا خلقت لأعبر، خلقت لأحكي شو بحس وشو بفكر، لأنه اللي بيحكي شو يعني اللي بيقدر يعبر عن نفسه ويوصل لفئة كتير كبيرة بالناس، إذن في عنده اشياء يعبر عنها مختلفة، وهذا الشيء اللي بحب طوره بحالي دايما. كم عمرك؟ 23 سنة. أول live فتحته هون كان عمري 18 سنة، آخر 17. الألبوم تعتبره نفس النمط القديم ولا الشامي رح يقدم نفسه بطريقة مختلفة هالمرة؟ والله يا بيك، هو ما في نمط قديم ونمط جديد، يعني ليه عم بحكي هيك مثل كأني سياسي على الجزيرة؟ شو هالشخصية اللي مركبها هلا؟ والله يا بيك هي الفكرة انه بس النمط القديم او اللي قدمته، مشان ما نسميه النمط القديم، هو كان بيعبر عني بهديك المرحلة، يمكن يضل يعبر عني لمرحلة القادمة، بس الأكيد إنه حيتغير، لأنه أنا عم بكبر وعم بتغير، وهذا الشيء رح يخلي في بطبيعة الحال اختلاف بالفن. ومش بس هي النقطة، النقطة إنه أنا على يقين ومتأكد إنه الجيل إذا لم تنضج معه الموسيقى وتكبر معه الموسيقى بعد مرحلة معينة حتبطل تناسبه، لأنه اللي كانوا يسمعوني من 4-5 سنين هلا يمكن كان عمرهم من عمري، هلا عمرهم بالعشرينات، صاروا بالجامعة. ويلي بلش عمره 20 سنة يسمعني هلا صار عمره 26-27 سنة. فلازم تتطور معه الموسيقى وتكبر، لأنه بهذا العمر ما بقى بده يسمع بس حالة عاطفية بسيطة بتناسب الجميع. بهذا العمر لما الجيل عم يكبر بده طرق مختلفة شوي أو تواكب نضجه، موسيقى تعبر عنه. أنا هيك، أنا بحاجة هذا الشيء. يعني تخيل اسألني هلا إذا أنا شو عم بسمع، بقول لك ما عم بقدر أسمع شيء. أنا ما عم بقدر أسمع شيء، لأنه يلي عم يتقدم هو عبارة عن إعادة هيكلة وإعادة تدوير لنفس المواضيع المنقرضة من 20 سنة أساسا، بس بالوجهة النظر الجديدة اللي قدمتها أو اللي كمان أشخاص قدموه. فهمت شو قصدي؟ في حدا حكى عن قضايا عن ما بعرف، في حدا عم يحكي عن اللاجئين يلي كبروا برا وصاروا أجزاء من مجتمعات مختلفة بجملة اللحنية تسمعها تحسها. تعتقد انك قادر تتنبأ بمتطلبات سوق الموسيقى؟ متطلبات سوق الموسيقى بيك هو انا اللي حاسه. يعني انا شو عبالي اسمع بدي اقدمه. عم بزعل انا هلا، انا هلا طلعت على المانيا ونحن هلا تحررت سوريا، بترجعوا قالوا وين نرجع؟ المانيا بلدنا. شوف هالموضوع الحساس، عن شو عم نحكي نحن؟ يعني طلعت المشكلة مش حرب، مشكلة أكبر من هيك. المشكلة في جيل صار ينتمي إلى مكان آخر تماما. طب هذا الحكي بده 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 لأنه الموسيقى لما بتراك لما بتواكب مرحلة معينة حساسة بتصير مثل الموسيقى التصويرية لفيلم. يعني مثل احنا هلا عايشين فيلم اللجوء والنازحين اللي صاروا أجزاء من مجتمعات مختلفة، بدك تعمل لهم موسيقى تعلق بذاكرتها لهالمرحلة. النازحين اللي بقلب سوريا هدول مين بيحكي عنهم؟ طيب قضايا المرأة، قضايا المرأة والمجتمع، هدول مين بيحكي عنهم؟ هل يوجد عنا فنان بيطرح قضايا اجتماعية بطريقة بتشبه إذن المستمع وإنتاج ضخم؟ لا يوجد. طب أنا قادر لبي هذه المتطلبات، بس بدي الجمهور يسمح لي. أنا عبالي أحكي عن هدول الناس، أنا ما بضل عم بحكي عن حبيبتي اللي تركتني من 7 سنين، خلص تخطيت أنا. أكيد في هيك شي بالألبوم، أكيد في هيك شي بالألبوم، لازم يكون في هيك شي بالألبوم. في في الشأن الداخلي السوري هو بحاجة لوحده لألبوم. يا بيك، الشأن الداخلي السوري هو لوحده لتعبر عن الشاب السوري اليوم او العربي، هو لوحده بس بحاجة ألبوم، مش غنية تقدم له. سلام، فيك تجيبي لي الشاحن تخبريني؟ ايه شاحن وصلة جيبي لي اياه، انه انا هلا لما بسافر وبشوف اخواتي ومو اخواتي يعني بالدم، اولاد البلد وهيك، وعم نشوف هالقصص اللي عم بتصير، وبقول انه حلو نقدم لهم شيء يرفه عن نفسهم، بس حلو لانه الموسيقى والكتاب والسينما والدراما هي توثيق مرحلة وكشف الضوء. هذا سبب تواجدهم بالحياة. فعندما يتحول الفن لبس نحن عم نقدم مادة تغير جو، حلو، مطلوب أكيد، لازم نبقى نقدم مادة تغير جو، لأنه بحاجة الناس بحاجة. بس لما بتتحول فقط للفن بس لشيء يغير جو، بطلنا نحن بجزء من المجتمع، وبطلنا بنمثله، وبطلنا بنمثل الجيل بصراحة. وأنا مالي حابب هالصورة لنفسي، أنا ما انوجدت هون لهيك. لما غنيت برضاك وقربان وغنيت أغنية يلي بعدها عايشة مع ال fans لليوم، يلي بيطلبوها بكل حفلة، أنا غنيتهم بناء على شيء عايشه أنا وياهم، وعبالي غني عنه بوقتها، بغض النظر عن قديش رح يكون عليهم رقم بالنهاية على يوتيوب. وأنا واثق، يعني أنا واثق بالإنتاج وبالموهبة اللي الله أعطاني إياها الحمد لله رب العالمين، إنه دائما بتوصل لفئة كبيرة. مش هذا العتلان همه، بس لما بيكون في عندك فئة كبيرة من الجمهور عم تعطيك ضوء أخضر وتدعمك، تقول لك إيه احكي عنا بهي الأمور، لأنه الإعلام والصحافة اوعى تفكر بيسمح لك. الإعلام والصحافة حقول لك شو بتعمل. أنت بتكون مقدم قضية اجتماعية قد الكون، بس جايبة 30 مليون بدل 100. الإعلام والصحافة السخفاء طبعا بيقولوا لك ها شوف، بيحكوا لك، بيحكوك بالرقم، لأنه هدول مش موجودين ليحكوا عن القضايا الاجتماعية، موجودين ليكونوا عم يحكوا عن السخافة. هي حطيناها على الشحن. كيف تعرف إن العمل الفني نجح ووصل للناس؟ إذا في ثلاثة تأثروا فيه وتعلموا شيء من العمل أو حبوا أو عدل منهم شعور، يعني وصل للناس. هو مش الفكرة، مش حجم الانتشار قد ما هو حجم التأثير. يعني في عندي أغاني أثرت وعملت لي جمهور قوي أكثر من أهم الهتات بحياتي، بسبب لأنه لمستهم أكثر. So فكرة الفن والموسيقى هي ما مدى التأثير وليس ما مدى الانتشار. بس انه طبعا ما فيك تعمل تأثير بلا ما تعمل انتشار، والانتشار بيكون بطبيعة الحال متعلق بالقدر اللي انت يعني قديش بتقدر تشبه ناس وناس يشبهوك، هذا هو الانتشار. يعني الغنية لما بتجيب 100 مليون أو 200 مليون شيء مهم طبعا، هذا انتشار، بس فيها تكون جايبة 700 مليون وما عملت صفر تأثير، لأنه غنية ما بتحكي عن شيء أو ما فيها جملة عاطفية أو لحنية لمست لك قلبك بشيء. يعني اللي هي هذا المصطلح اللي اليوم متداول اللي اسمه ترند. بس فيك تكون انت فيك يعني فيك تحول مصطلح الترند لشيء صحي وذو تأثير أكتر. يعني لما كنت بتونس ولما كنت صراحة أنا هذا الحكي بناء عن تجربتي ما بعد الانتشار، ورجعت على بيتي، وكنت أنا مؤخرا من أقل من شهر كنت بالرياض وجدة، ف كنت عم شوف العلاقة اللي بيني وبين المحبين والجمهور اللي الله أعطاني إياهم، وعم أقول براسي عم حلل شوي، ففهمت إنه هول من أيام الأغاني اللي أثرت، مش من أيام الانتشار. فإذا أنا بدي أعمل أغاني بتأثر، أنا بدي أعمل أغاني بتصيب القلب. باين على وجهك التعب. لا ولو كتير مرتاح هالفترة، عم باكل كتير منيح وأموري كتير بخير ومبسوط، وأنا ويعني وعائلتي هيك أجواء رمضانية حلوة. قول اسمي please، امي عم تبهدلني بدي اخلص. طيب رارا، رارا اكيد مو اسمك رارا. والله هو مش يقبرني ربك يا بيك. صاير جدي pro max. هلا كل هاد البهدلة والتنمر لاني مطول دقني شوي، والله احترنا معكم. قصة ولا خليها؟ شو فطرت اليوم؟ قلت لكم كوسة محشي وفريكة طيبة كتير. بدي iPhone وانا كمان. منصور اي والله انت من المحاربين القدماء، انا اعترف. ملك من المحاربين القدماء، رورو من المحاربين القدماء، اندو، شروق مش من الكتير قدماء بس من ال fans يلي بيرفع فيهم الراس. ذاكركن ذاكركن. هيلا، او ان شاء الله اقول هاي الاسم صح. ليدي طبعا طبعا طبعا، ليدي من الأقدم. مين كمان؟ صعيب، صعيب من الأقدم. نسرين، بذاكركم كلكم، حافظكم كلكم بالحرف يعني، وبأسمائكم، بشوف تصاميمكم وبشوف محبتكم، وتأكدوا انه ما بيكمل اي شيء من المشاريع اللي عم اقدمها، او اي شيء من الشغل اللي عم بعمله بلا هذا الدعم اللي انتم بتقدموا لي اياه، لانه هو راس مالي وهو الاساس اللي ببني عليه الفن. بين على ضوء الشمعة طفت الكهرباء. غريب ايه، انطفت الكهرباء وفجأة لقيته شمعة ضويت. اوه انا عو ايه، انا مشعوذ. طفي الكهرباء وضوي الشمعة دغري بنفس اللحظة. خليك هيك عملنا جو رومانسي. طيب اشتغلت الكهرباء، مشي الحال. طيب بقى هاي ما بينعمل عليها غنية، طفية الكهرباء هاي. تكون قاعد عم تفكر لك بشي مشروع فني بتنقطع سلسلة أفكارك يا أخوي. سلام، اشتاقوا لك ال fans، تعي سلمي عليهم، تعي لهم هاي. ما اشتقتوا لسلام؟ أهم محاربة عظيمة عندي بحياتي سلام، باقية على الوعد. الله الله. هاي. هاي. اليوم كيفكن؟ كيفكن؟ مش حالكن؟ يا أنا بحب ماستر وماستر برني قلبك. bye. bye. إذا خيروك تستقر ببلد غير لبنان وين بيكون؟ لبنان لا يبدل، بلد الفن والعظماء والطبيعة الحلوة والشعب الرايق والمسقف، موت عليهم. مبسوط كتير هون، مبسوط بحياتي، مبسوط بعائلتي وكل شي منيح الحمد لله. ما بفكر ببلد تاني مبدئيا. عن جد بلد الحرية الفنية. ما عاد في خزان أحزان؟ لا، خزان أحزان يعني بحس كانت مرحلة هيك لما ما بتقدر تفهم شو عم بتحس، بس تفهم إنه تفهم مفاتيح الحياة، وتفهم إنه مقابل كل نجاح في خسارة، ومقابل كل وقعة في نجاح، وإنه الحياة تراكمية، وإنه الحياة نسبية، وإنه لا شيء عبثي بالحياة، وإنه لما بتنأذى أو بتوقع أو بتنضرب هو أثر لشيء معين رح يكون، وإنه كل شيء رح تعمله كبير بالحياة رح يبدأ بخطوة. طبعا هذا الحكي موجود بشيء اسمه أثر الفراشة. يعني أي شيء كبير صار بالحياة بدأ صغير، مشروع فني أيقوني أو كبير بدأ صغير، سيارة خيالية بتبدأ يعني محرك، أو بتبدأ قطع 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 قطع. so الحياة تراكم، فبس تفهم مفاتيح الحياة هي كلياتها بتصير هني مع نفسك، وبتصير بتفهم حزنك أكتر، وبتكون رايق على حالك، ما بتجور على نفسك. يعني بتقول رواق، أنا رواق، ما بدها هالقد الدنيا، ومشيت على قبلي وحتمشي علي وحتمشي على اللي بعدي بقوانينها مش بقوانيني، أنا ما فيني أعمل شيء. الموت حق، والألم جزء من الحياة، أساسيات حياة وقواعد بدك تتعايش معها لتعيش حر، وتعيش سعيد مع نفسك وفي سلام مع ذاتك. شو حكيت وشو تفلسفت يا عمي، يا عمي شو اني فيلسوف. كل شي معلومات كبيت لكم اياهم، مش لحال خلصتهم. طب اثبات، ثبت. طب حياة امك ما توقع. طب ما روح. انا امك كلبة، sorry، تليفون امه كلبة. اثبات، ابوس ايديك، بشتري لك شاحن جديد. اذا بتثبت بشتري لك شاحن جديد. واحد، اثنين، طب ما خلص. شو عم تاتم على التليفون؟ لا انا اكيد لاقي له حل. بدنا ديو مع شاروخان، مالي فاضي، انا فنان مشهور وعندي كتير متابعين ومالي فاضي لهيك قصص اخي. ايه ما سمعته، حالف يمين طلاق ما يثبت التليفون. طب اذا عملت هيك ثبت، انا مطعوج شوي بس ثبت، ثبت. خاي اشتري لها قاعدة، ما ياكل يا اخي وما يمشي. هي اسمي زابر، رايح زاير زدي ستي. على فكرة من أجمل ما حضرت أنا بحياتي، كتير حلو هالمسلسل. عبود تغير علينا، خلص بقى انتم مشتاقين لي، بس تغير شو؟ شو بده يتغير فيني يعني؟ طولان دقني شوي ما عم بحلق. هذا أنا الإنسان كيف بده يتغير ب4 شهور يعني؟ سمنان شوي، خدودي كبرانين، دقني طولانة، هيك قصص. هلا بتشوفوني بفيديو كليب مرتب بهي، أموركم بخير، بترضوا فيني. زامع كنيسة. دعينا طيب، الله يوفقكم يا رب بالامتحانات، وإن شاء الله هيك بتعملوا شغلات حلوة ورايقة وبتجنن وتعقد مثلكم. صحيح نفسية Pro Max. ايه انا كثير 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 كثير، شو اسمه، مغرور، انا كثير ايجو وهيك، وما بتحاكى صراحة. ليش أذانيك زغرانين؟ مشان يسمع فيهم. يا عسالة، يا عسالة، يا بس افتح مع ال fans شو بدك سئيل انا. الهالة كلها بتروحوها، أراضي دبلكة بتروح الهالة، ما في شي. بفتح live 10 دقايق بننزل سطيح. متى نشوفك عروس؟ أخوي بدك تشوفني عروس ليه؟ عن جد شو سعيد. عم تحضر مسلسلات؟ ايه والله عم بحضر مسلسلات، عم بحضر مولانا، بتجنن. انا بختار مسلسل عموما بكل يعني بكل سنة بختار مسلسل صراحة. اخر كم سنة عم بيفوز معي، طبعا القدير تيم حسن، يعني شو ما عم يعمل، طبعا ما يعني الانتاجات اللي عم يعملوها كتير كبار. طيب انا حكيتكم، انبسطت فيكم، بحبكم كتير، اشتقت لكم كتير، فسرت لكم عن اللي جاي شوي، وقلت لكم انه انا بحاجة هذا الدعم منكم لأي خطوة جديدة بدي اعملها، لانه ما بتكمل بلاكم اصلا، ما هي بالنهاية عم تتقدم لكم. بحبكم كتير، شكرا لانكم هون، شكرا لانكم دعمتوني اني اقدر اكون بمطرح اعبر عن حالي واعبر عنكم، والله يقدرني هيك كافئكم بموسيقى حلوة دايما، وبأشياء بتشبه قلوبكم جميلة وراقية. انتبهوا على حالكم، انتبهوا على عائلتكم، انتبهوا على دراستكم، ضلكم دايما بخير. دعولي كل ما خطرت على بالكم، دعولي بالخير والصحة والعافية والرزق. بموت عليكم، ضلكم بخير يا رب. باي يا حلوين.